لا يكون استهبال شو؟ يعني ما شفتي جمال كان مغوطي لا من تمه ولا من كمه؟ أبصر شو المنام يلي شافه، بس لازم تعوضوني لأنه رجعت أفتقر خلص. خلص بخلي أمي تعزمك على أكلة ملوخية وتورجيكي ألبوم صور قديم، في إلك صورة يخرب بيتك على هالموديل، لك بتشبه شعبان عبد الرحيم زهره. خلص بقى حاجة تخرف، كأنك لوحدك، وينه جمال؟ جمال؟ لا والله أنا عم بشتغل لحالي هون، جمال خلص ما عاد هون. جمال لا شغل بفندق 5 نجوم، صار يمشي مع هدول أهل الكرافات، ناس هيك فوق فوق، وكلها كم يوم رح تلاقيه شاري سيارة بورش بصير اسمه الأستاذ جمال. جمال؟ سكري سكري سكري. جمال؟ شو رجعها؟ ايه رجعت وماني متحمل ولا كلمة. ها بلاقيك لبست المريول، مو على اساس صرت تشتغل مع اهل الجرافات وفوق فوق وفندق 5 نجوم، شو القصة؟ قلت لك ماني متحمل ولا كلمة، فخليني في حالي أحسن لك. كمال؟ نعم. أنت زعلان مني شي؟ لا يا ابن خالتي، الله لا يجيب زعل بيناتنا. يعني صافي يا لبن؟ قشطة وعسل كمان. لك أحلى ابن خالتي وش السحارة معلم. إذا بدك لأحكي لك حدا من رفقاتي، والله بنصور هيك شي فيديو أنا وياك. عن جد؟ إيه. لك أعطيني عبوطة لكن. أحلى ابن خالتي معلم. اوهو علينا ولو، وبعدين مع هالقصة، إيه معقول ما عاد في أفكار تطلع معنا؟ كمال؟ لك ابن خالتي ليش ما عاد طلع معك شيء؟ مو أنت أبو الأفكار؟ لك يا ابن خالتي أفكار شو بدك إياها تطلع مني؟ اسم الله ما عاد لنا مكان، ما عاد في مكان غير هدول التافهين والأمور حاطين والأمور حلين. قطعا وبتاتا أنا ما برضى إنه أنا وأنت نكون تافهين مثل حكايتهم، خلينا عم نضل عم نحاول. نحاول؟ آخ هات هالنص لك. ابن خالتي؟ كأنه هذا النص 3 أشخاص ونحن 2 بس. أي صح، أنا وأنت لحالنا ما بمشي الحال، بدنا سنيد، يعني مثل أفلام الأكشن، بطلين وسنيد. وصلت؟ وصلت. وأنت وعدتني تخبر حدا من رفقاتك، خصوصا دخولك عالم الجرافات والناس اللي فوق. ولا يهمك ابن خالتي، هذا الشخص عندي، سوق لك. إيه ما في غيره، عبده كرتون معلم. عبده كرتون؟ ايه من اسمه ما شغلته فاضية؟ كرتون. لك لا لا يا زلمة، هذا وحش الشاشة، لك حتى انه مثل بالهيبة. بربك؟ شو كان دوره؟ لما اللي طلع شاهين من المشفى بتتذكر؟ شاهين؟ مين شاهين؟ ايه تذكرته، هذا اللي بقول جبيل أني بحب منى ومنى بتحبني. أكيد كان دوره مهم مو هيك؟ اوه جدا مهم، كان دوره مرق أخذ قطعة بقلاوة وظل ماشي. طيب يلا يلا خبره خبره. ايه بخبره يا الله. والله كثير حلو معلم، يلا بانتظارك. كمال؟ هات الشاب جاي على الطريق، ما معه مزح، تمام؟ انا رح اروح اجيب شيء نشربه وانت هذا راح يطفي، بس حط لي على الشحن زكاة. ما تأخر. لا لا دقيقتين. لك مين هاد؟ شو هاد؟ الله لا يعطيك العافية يا جمال. ويمر بي جمال! لك جمال! ايش في؟ لك يا زلمة انت شو انت شو؟ لك انا شو انت اللي شو؟ ولك انت اللي شو انت اللي شو؟ انت اللي شو؟ ولك انت اللي شو؟ شو مشان شو؟ شو شو مشان شو انه انت شو؟ لا اله الا الله، ايش في؟ لك هذا عبده الكرتون شلون بتجيبه شلون؟ لك ايش بو؟ ايش بو؟ لك قل له غرقنا، اندفنا، انطفينا، سافرنا، متنا، لج... شلون الزلم؟ اهلا وسهلا. تفضل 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 استاذ، تفضل تفضل اقعد. إيه بس معي سميرة، وين بدها تقعد؟ في كراسي كتير، خلي المدام تفوت. لك انا مدام ولك، انت شو دخلك؟ لك كيف شو دخلوا؟ ما حلوة سميرة تستنى بالبرد؟ عيب. لك هي سميرة حبيبة قلبي، معقول اتركها بالشارع بالبرد؟ إيه دخلت قبلي. وينها؟ ليك. إيه لا بقى تخنت كثير هيك، لك خلصونا من هالقصة بقى. لك أنا بس بدي أفهم ليش أدوار الشر والزعرنة بعلق فيها؟ لك بعدين هذا الحيوان يلي عم يهرب من الشرطة، ليش يعني بيلبس كابيشونه وبحط شنتاي على ظهره؟ بس بدي أفهم، هي الشنتاي إيش فيها؟ إيه كمال هو اللي كتب النص. معلم بس جمال هو اللي اختارك. انتوا الاثنين غلطتوا بحقي، وانا ما حدا بيغلط بحقي ابدا. طيب معلم ولا يهمك، هلا بثواني بعدل لك النص، انت بس قل لي شو جاي بالك تمثل وانا بكتب. بدي اياك، بدي اياك هيك تكتب لي شي دور زلمة مسكين عباب الله، مثل محمد رمضان بمسلسلاته وافلامه. زلمة مسكين تعبان فقير، بنام بالشوارع، بياكل من الحاويات، العالم كلها بتدوس في تمه، ما عنده مأوى يحميه لا من البرد ولا من حر الصيف. زلمة مسكين والناس كلياتها بتظلمه وبتغدره، بس اخر شي بينتفض وببلش فيهم شخط وذبح وقواص، وبينتقم شر الانتقام. ايه كتير حلو، كمال بيقدر يكتب هيك نص، مو هيك كمال؟ ايه اكيد اكيد طبعا. لك تعالوا لاحكي لكم حكاية احسن من حكايات كمال بألف مرة. عم نسمع. رح احكي لكم كيف سرقت كاميرا من موقع التصوير حقها 5000 دولار. كيف سرقتها؟ تكرم عيونكم، هلا بقول لكم شلون سرقت الكاميرا. بس تعالوا امثلكم المشهد، تعالوا اقول لك، تعالوا وقف هون وانت جيب لي اللابتوب من هون، جيب لي اياه. شو بتسوي هون؟ هلا بقول لك، حط لي اياه هون، وقف انت. ايوه تعال انت وقف هون لانه هن هيك كانوا واقفين. ايوه ايه ساوي حالك عم تحكي مع صاحبتك. بصير احكي مع صاحبتي وانا؟ لا انت عدل لي هدوليك الخشبات. هذا الناقص والله. دار هيك، هن الاثنين كانوا هيك واقفين والكاميرا بالنص. وعملت هيك انا واخذت الكاميرا هيك ومشيت هيك وعملت هيك وهيك وهيك وهيك. ايه وبعدين؟ لك شو بعدين ما بعدين يا زلمة، سرق اللابتوب وراح. لك انت على طول بتسيء الظن برفقاتي، الك يا سميرة هون. ليك يا سميرة هون، على اساس رفقاتك انبياء يعني، اتصل فينا شوف. يبقى اتصل، ايش خايف منك ها؟ بس عبدو كرتون وعبدو مرتون، عباب الله عباب الله. اتصل شوف. بدوس في التم، بدوس في التم. الو الو، وين رحت؟ إيه ما بقى تشوف غبرتي. ما اشوف غبرتك؟ بتعرف اذا ما بترجع لي اللابتوب رح اعتبر انه سميرة مخطوفة عندي وما بتاخدها ولا بتشم ريحتها لبين ما ترجع لي اياها. انقع واشرب ميتة، وبشكرك لانه اللابتوب بدون شفرة، العمى ما اغباكم. تشاو. شو بقى؟ هالواطي شو بقى؟ سرق اللابتوب. جمال، عم تفكر مثل ما عم فكر؟ والله انا اللي عم فكر. شو رايك نطبخ طبخة رز مع مكعبين ماجي ونسلق سميرة، نقطعها ننتفها ونحطها على الوش؟ بس بتعرف انه انا جاي على بالي مندي يمني معلم. مندي يمني؟ لا بتعرف شو رايك نقطع بطاطا ونحطها بالصينية ونقطع سميرة ونحشها بالفرن ونحمرها؟ في فكرة تانية. هات. بنجيب المنقل، إيه؟ نحط فيه كم حطبة من هاللي عنا، إيه؟ وبنشعلهم بنشويها شوي. والله فكرة. لك وين رحتي سميرة؟ شو جايين تحققوا أحلامكم عندي؟ بالمرة كمان ببيض لكم بيضتين كرمال إذا ما شبعتوا. ها عم تفرضوا عضلاتكم علي وتتمرجلوا، ومن بعد ما ضحك عليكم عبدو كرتون وهرب بتجيب لكم راسك وراسه. ها إيه روحوا حلوا عن ريشي.